Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien et bienvenue dans une nouvelle séance. Aujourd'hui, nous allons faire ensemble la communication et acte de langage. Je produis. Observe les images que font ces personnes. يعني لاحظ الصور شنو قلنا شنو كيديروا هاد الاشخاص هادو quelles sont les conséquences de leurs gestes شنو هي العواقب ديال الافعال ديالهم. Informe tes camarades sur les différentes situations. غادي تعاود الاصدقاء ديالك على كل سيتوياسيون شنو فيها. نشوفوا السيتوياسيون الاولى شنو كنشوفوا هنايا un papa ou bien un père qui lit un journal et fume une cigarette à côté de ses enfants. صافي هذه هي لا سيتوياسيون الاولى. صافي ها هي image 1. Le père lit un journal et fume une cigarette à côté de ses enfants. قال لك شنو هي لي كونسيكونس هيا quelles sont les conséquences de leur geste شنو هي العواقب ديال هاد الافعال ديالهم هي لي كونسيكونس ديال هاد لو جيست هذا. ce geste a des effets nocifs يعني هاد الفعل هذا اللي كيدير هاد الراجل هذا عنده عواقب يعني وخيمه pour la santé des enfants يعني على صحه الاطفال ديالو. لو تاباجيزم باسيف هذا كنسميوه لو تاباجيزم باسيف بحال دابا هذا الفيلم ولكن هادو كيديروا لو طاباجيزم باسيف يعني التدخين السلبي يعني واخا ما يديروش لا سيجاريت في لابوش ديالهم غير لو فيت انهم يستنشقوا داك لا فيمي كيكونوا تعرضوا لو طاباجيزم نوسيف التدخين السلبي. لو طاباجيزم باسيف est la source la plus dangereuse يعني هي المصدر الاكثر خطوره de pollution de l'air domestique يعني اخطر سبب لتلوث الهواء المنزلي وداكشي ديال الدار. صافي ندوزو لا سيتوياسيون نيميرو 2 شنو كنشوفو هنايا توت هادو يعني الصوت ديال منبه السيارات والشاحنات وداكشي لي كلاكسون. صافي شو هادو سادين على ودنيهم. صافي حتى هذا راه نوع من انواع التلوث. صافي التلوث شنو كنسميوه التلوث السمعي شتي سادين على ودنيهم يعني داكشي كيديرونجي في الودنين داك قوه الصداعات اللي ديال لا سيركولاسيون. صافي نوع من انواع التلوث. لا سيركولاسيون روتيير بروفوك لا بوليسيون سونور يعني لو ترافيك يعني السير بروفوك لا بوليسيون سونور يعني الاصوات ديال السيارات ديال منبهات الشاحنات وداكشي الصداع اللي كيكون في الزنقه كيسبب لنا التلوث السمعي. وشنو هو العواقب ديال هذا التلوث السمعي à cause de ce bruit ياك à cause de ce bruit intense يعني هاد الضجيج القوي on risque de souffrir de sifflement d'oreille يعني نقدروا نتعرضوا لديك التصفار ديال الودنين كتبقى جالس وكتسمع بحال التصفار عندك في الودنين ديالك او دون فاتيغ اوديتيف ولا ديال واحد التعب السمعي كيبقاو يحرقونا ودنينا ما كنبقاوش نسمعوا مزيان. صافي هادو هما لي كونسيكونس ديال لا بوليسيون سونور. نشوفوا لا تروازيام ايماج شنو كنشوفوا فيها هنايا ياك اون بيتيت فامي ياك واحد العائله est en train de ramasser les déchets هذا كيجمع لي déchets une bouteille صافي dans un sac en plastique. Une petite fille et ses parents ramassent des déchets jetés dans un grand sac en plastique يعني كيجمعوا النفايات المرميه في واحد الصاك بلاستيكي. شنو هي العواقب ديال هاد لو جيست سو جيست ريسبونسابل يعني هاد لو جيست اللي داروا هاد الناس هادو يعني واحد تصرف مسؤول يعني زوين. بروتيج شنو كيديرنا il protège l'environnement de la pollution كيحافظ على البيئه من التلوث. صافي دابا حنا شفنا هاد لي 3 ايماج غندوزو دابا هاد كيسيون نيميرو 2. observe les images حتى هادو غنلاحظوا هاد الصور هادو décrit chaque situation وغادي توصف لنا كل وضعيه. tu peux t'aider de la boîte à outils page 147 يعني تقدر تستعمل ديك لا بواط اوتي اللي عندنا في الصفحه 147 وتاخذ منها لي زيكسبرسيون اللي تستعمل في لا ديسكريبسيون ديالك. صافي نشوفوا ليماج الاولى شنو كنشوفوا فيها هنا دي زيجين ياك معامل اي دي فواتور كي روجيت دو لا فومي دون لير شتي كيرميو الدخان ديالهم الكثيف فين في الهواء.
وشنو هي لي كونسيكونس ديال هاد لو جيست؟ العواقب ديال هاد لو جيست هذا هو ان هاد لا فومي شنو كدير لنا؟ البولي لير. هادي سي لا بوليسيون دو لير، تلوث الهواء. كتلوث لنا الهواء اللي كنستنشقو حنايا وتقدر تسبب لنا امراض تنفسيه. شتي هي جايه حدا هاد لي زوزين جايين حدا لي ميزون، حدا لي زيموبل. صافي. هيا ايماج 4. Les grandes usines et les voitures rejettent de la fumée dans l'air. هادشي اللي كنشوفو. Les conséquences, cette fumée, هاد الدخان pollue l'air que nous respirons. كيلوث لنا الهواء اللي كنتنفسو به، اللي كنتنفسوه. Et nous cause des maladies respiratoires. وكيسبب لنا امراض تنفسيه. صافي. نشوفو دابا ليماج سويفونت. شنو كنشوفو هنايا؟ هنا اوسي كنشوفو دي زوزين ياك كي روجيت هاد المياه العادمه ديال المصانع وداكشي ولي ديشي. ها هما لي ديشي اندستريال، يعني النفايات الصناعيه. نكملو. قلنا لي زوزين روجيت لي زو زوزي، يعني المياه العادمه ديالهم في لا ريفيير وهاد لي ديشي اندستريال. صافي. ها هي ايماج 5. Les usines rejettent des eaux usées et des déchets industriels dans les rivières. يعني كترمي داك المياه العادمه ديالها وداك النفايات الصناعيه في الانهار. لي كونسيكونس، شنو هما العواقب ديال هذا الفعل هذا؟ l'eau devient polluée، الماء كيرجع ملوث. les poissons et tous les animaux qui vivent dans cette rivière، يعني الاسماك وجميع الحيوانات اللي كيعيشوا في هذا النهر meurent، كيموتوا à cause de ces produits toxiques، بسبب هاد المياه، هاد المواد السامه اللي كيلوحوا لنا المصانع في الماء. صافي. هادو سو سون دي برودوي توكسيك. هادشي هو اللي كيعيشوها هما لي بواسون ميتين. شتي هادي لا بوليسيون دو لو. نشوفوا لا ديرنيير ايماج شنو كنشوفوا فيها. هذا واحد ان غران ديبوتوار دو ديشي اي دي زوردور، يعني واحد المطرح ديال النفايات اللي هو كبير. صافي. ان غران ديبوتوار دو ديشي، هادشي اللي كيبان لنا في ليماج. ولي كونسيكونس ديال هاد العواقب ديال هاد المطرح هذا. سو بيزاج ديزولون، يعني هاد المنظر المؤسف. اي لا كوز برينسيبال دو لا بوليسيون دو سول، يعني السبب الرئيسي في تلوث الارض. سي ديشي menace notre vie، يعني وهاد النفايات كتهدد الحياة ديالنا. يعني بصفة عامة احنا جمعناها في menace notre vie، يعني كتسبب لنا كيبقى تجميع حشرات، وديك الحشرات يعني كتنتشر في الهواء، وتقدر ديك الحشرات تعضنا وتعضنا وليداتنا وداكشي وتسبب لنا امراض. صافي. اي سيل دو نو زونفون، كتهدد لنا الحياة ديالنا والحياة ديال الاطفال ديالنا وتسبب لنا امراض، منها يعني بزاف ديال الامراض. اي اوسي لي زانيمو، وحتى يعني كتهدد حتى الحياه ديال الحيوانات كي مونج دو سي زوردور، كيكونوا كيدوروا تما لي زانيمو لي بروبي لي موطون هذا، وكيبقاو ياكلوا من داك لي ديشي. peuvent être toxiques intoxiqués. صافي. يعني الحيوانات اللي كياكلوا من ديك الازبال حتى هي تقدر تسمم. هادو هما لي كونسيكونس ديال هاد لو ديبوتوار دو ديشي. صافي. صافي بهكا نكونوا سالينا لا سيونس ديالنا مي شيرز élèves. à la prochaine séance ان شاء الله.